الحمد لله الذي أمطر أمطار الرحمة من سحاب المغفرة ونور قلوب أهل المعرفة به فيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله وشرح صدور المؤمنون بنور أذكار لا إله إلا الله محمد رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسلسبيل أنهار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخلفائه الذين فازوا إلى أعلى الدرجات بكثرة أذكار لا إله إلا الله محمد رسول الله خصوصا على أولهم أمير المؤمنين الصديق التقي استبق بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أعدلهم أمير المؤمنين عمر النقي بفيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أحلمهم أمير المؤمنين عثمان الزكي جامع الأسرار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أعلمهم أمير المؤمنين علي الرزي قاتل الكفار بالفقار لا إله إلا الله محمد رسول الله شفيع في الحشر لا إله إلا الله محمد رسول الله ونور على صراط لا إله إلا الله محمد رسول الله ونجاة من النيران لا إله إلا الله محمد رسول الله ومكتوب على باب الجنان لا إله إلا الله محمد رسول الله ومفتوح باب الرحمة على المؤمنين ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله إن أرواح المؤمنين والمؤمنات ينادي في كل يوم وليلة يا رحمن لا نطلب أن تحشر ناصيتنا نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قعد وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على أولهم وأفضلهم بالتصديق أمير المؤمنين وإمام المتصدقين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عن معدن الصدق والصفاء وعلى ناطق بالحق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب أمير المؤمنين وإمام المتورعين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عن كامل
بالجور والجفاء وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه منبع الحلم والحياء وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين وإمام المهتدين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.